يا ناس صلوا على النبي، يا ناس صلوا على النبي، طهور مبارك للصبي، طهور مبارك للصبي، وليت مبارك ابو عامر، وليت مبارك ابو عامر، زينا داير من دار، زينا داير من دار، زينا كل الحارات، زينا كل الحارات، والفرحة دوارات، كرمالك ابو عامر، كرمالك ابو عامر، كرمالك صاحب النار، زينا كل الحارات. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله لا يوفقهم، الله لا يوفقهم الخير يا حق. يا لهوي، شو هيك؟ لك شو صاير يا شهيرة خانم؟ الرجال ذبحت بعضها بالحارة. وين ابوك؟ وينه؟ لك ما بعرف، ما بعرف. لا لا، راح فيها ابو عادل. هذا يا جماعة، هذا لك يا ابني، اهدى انت وياه، اهدى. الله العظيم، استغفر الله العظيم. باطل عليكم يا رجال ابو صخر. يا سيدي، يا سيدي، يا سيدي، يا سيدي. شيش شيش، شبك لك سميح، شبك فايت مثل الكديش الهايش. يا سيدي علقت، علقت. وين علقت؟ بحارة القصب علقت علقة كبيرة كتير. وهالمرة مع مين خانقوا؟ مع حارة أبو صخر. ايوه ايوه. قريب. يا بسرعة، يلا جاي يا جاي. لك شو هذا اللي عم يصير؟ لا اله الا الله، لا اله الا الله، اشهد ان محمدا رسول الله. عم طب انت شو عم تساوي هون؟ شوفي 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 شو عم يصير؟ شو عم يصير؟ الله لا يوفقك، هلا وقتها. جيتا الساعة خصباتك يا ابو حامي، مو نحن اللي بنتاخد غدر. لا يا ابو صخر، عيب. اضرب. راح اضرب صخر. الا ابو عامر يا ابو صخر، الا ابو عامر. روح لك وزواز. فيت وين؟ روح. لا اله الا الله محمد رسول الله. سيدي. خير يا سميح. سيدي يعني ما نساوي شيء؟ ولك يا سميح، حدا مات من هالجماعة شيء؟ لا ما حدا مات. سمعنا صوت رصاص ولا حدا منهم معه سلاح؟ لا ما حدا معه سلاح ولا سمعنا صوت رصاص. طيب اجى حدا منهم لهالمخفر وقدم شكوى شيء ولا؟ كمان لا. طيب سد لي هالبوز وروح اعمل لي كاسة شاي. حاضر سيدي. احترام. تضرب انت واللي بعتك لعندي. لا يا حالنا بنجيب مباري، ما جبنا رجال الحارة كله. انتوا طلعتوا قليلين اصل وغدرتوا فينا. ماشي راجعينكم يا حارة القصب. اشتروا الكفاية تبعاتكم. نحن قدكم زود انت وياه ولا؟ اغي وكفاكم جازة عنا وحياة عينك وعينه. لنشوف انت وياه، لنشوف. سخر هيك سخر هيك. بسيطة. وراي وراي. ان شاء الله دربي يسد ما يرد. لوين يا عطار؟ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ليش هيك صار معنا يا جماعة؟ ليش؟ منيح اللي قضت هيك يا شيخي، خلصت. منين خلصت؟ قول هلا بلشت. ايه والله هلا بلشت. وتبلش وجربوا يجوا على حارتنا مرة ثانية، ما بيطلعوا من هون إلا محملين بكفانهم. ما حدا قتالهم غيرنا عمي. استغفروا ربكم يا جماعة، استغفر ربك يا حامد. استغفر الله العظيم. يا جماعة الحمد لله اللي ما حدا قتل لا مننا ولا منه. الحمد لله الحمد لله يا أبو جميل، الحمد لله. يا جماعة خلينا نفوت على المضافة نحكي نشوف شو بدنا نساوي. تفضلوا. والله الله. مشي عيون. لك شو صار بالشاي ولا فكرية؟ ايش عم تساوي قشة؟ لكني اجيت ابن عمي. الله يعدلني اياك الهي، قولي امين. امين. ولا فكرية زعلانة ليش ما خليتك تروحي لبيت ابو عامر؟ ما بصراحة بصراحة كثير زعلانة ابن عمي. ايه زعلي زعلي وانفلقي. طيب يعني بس فيني اعرف ليش ما سمحت لي روح؟ هيك هيك طلع براسي. هيك طلع براسك؟ ايه شو عليه؟ سدي عليك وليه؟ سدي عليك احسن ما ومقدحك نقفة الدين قتلة تطلع من القحف شيت راسي. يعدمني اياك ان شاء الله. كمان قولي امين. كمان امين. نلعن وشي. تضربي من بين النسوان شو بتعرفي تحكي؟ ايه؟